أشبه الليلة بالبارحة. آيات القرآن كأنها نزلت فينا الآن. أما المؤمنون الطيبون فإنهم قد فرحوا بنصر الله عز وجل، كما قال ربنا: ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أما المنافقون ومن في قلوبهم مرض فقد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. صاروا يولولون ويتحسرون ويخوفون، كما قال ربنا: إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. هؤلاء الذين فرحوا بالأمس القريب قبل 20 عاما لما ضربت أفغانستان ودمرت ودخل الصليبيون بجحافلهم وأسلحتهم، الآن يحزنون. لماذا؟ لانتصار المسلمين، لأن المسلمين الذين يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله قد صدقهم الله وعده فأعزهم ونصرهم. هؤلاء في حزن وصراخ وولولة، كما قال ربنا: إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. إن هذا النصر الذي تحقق لإخواننا المجاهدين في أفغانستان ينفخ فينا روح الأمل معشر المسلمين في المشارق والمغارب، ويزيدنا يقينا بأن من صدق الله صدقه الله، ومن نصر الله نصره الله، ومن أعز دين الله أعزه الله، فإن الله جل جلاله لا يخلف الميعاد، وقد قال: ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.